اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا. بسم الله الرحمن الرحيم. عندنا المحاضرة الرابعة في الفصل الثالث. أخذنا بالمحاضرة السابقة شلون نشتغل أو نطلع حسابات الحامض الضعيف اللي قلنا نظام إكسات. فقلنا الحامض القوي مباشرة عن معادلة يتأين تأيين تام راح يصير تركيز النهائي للحامض القوي أو القاعدة القوية يساوي صفر. لكن بالحوامض الضعيفة قلنا وسميناها ضعيفة لأنها تتأين تأين جزئي، بمعنى نضيف الكمية مال الضعيف جزء صغير من هاي الكمية وهذا التركيز راح يتأين، بمعنى أن الضعيف لا يساوي صفر. بالتالي راح يصير نظامه نظام إكسات. راح نكمل الموضوع مالنا وناخذ مثال آخر على الحامض الضعيف اللي هو التمرين الثاني. صراحة التمرين الثاني شو يقول لي؟ يقول احسب تركيز الاتش المائي في محلول المائي لحامض هيدروسيانيك تركيزه 0.2. منطيني الكي اي للحامض، والصراحة انا ايضا ضفت له مطلب جديد على مود نعرف شنو معناه، شنو درجة التأين ونسبة شنو التأين. ضفنا للسؤال على مود ناخذ ونشرح شنو معناه درجة التأين ونسبة التأين. على كل يريد من عندي شنو تركيز الاتش، يريد من عندي تركيز الاتش يا مادة حامض شنو وحامض شنو حامض الهيدروسيانيك، ومنطيني الكي اي إله، ورايد من عندي تركيز الاتش وضفنا له درجة تأين نسبة تأين. اكو فد نقطة لازم قبل ما نشرح السؤال، شلون اعرف انه حامض ضعيف او الكتروليت ضعيف؟ الالكتروليت الضعيفة عندي شنو؟ الحوامض والقواعد ضعيفة. عندي حوامض ضعيفة وقواعد ضعيفة. شلون اتعرف انها ضعيفة؟ اولا احنا اتفقنا انه الحوامض القوية لازم انا احافظها، والحوامض الضعيف ايضا نحافظها كصيغة كيميائية. وهاي فرضا الطالب نسى انه هذا او تاهت عليه انه هذا قوي ولا ضعيف. الحامض الضعيف راح ينطيني وياه او يطلب، المهم راح يذكر الكي اي له، بما انه ذكر كي اي للحامض فهذا الحامض ضعيف، او انطاني او راد من عندي درجة تأين للحامض الضعيف ونسبة تأين. اذا اكو ثلاث اشياء تدل على انه هذا الحامض هو حامض ضعيف: الكي اي ونسبة تأين وشنو درجة تأين. اضافة الى هاي النقاط انا حافظ صيغة، لو تلاحظ هنا أنا كاتب لي اياها كتابة ما انطاني الصيغة، اذا الصيغة الكيميائية لازم شنو؟ لازم الطالب يحفظها، اللي كتبناها بالمحاضرة السابقة اللي قلنا لكم هاي المنهجية موجودة بالكتاب، فمطلوب من الطالب ان يحفظ صيغتها الكيميائية اضافة الى اسمها. نجي على السؤال. اذا نتكلم عن شنو؟ حامض الهيدروسيانيك. حامض الهيدروسيانيك صيغته HCN. هذا حامض ضعيف يتأين يعطي شنو؟ يعطي تركيز الاتش الزائد شنو؟ الCN السالب. وقلنا ايضا هذا الفصل كله وحدة مولاري. اذا هنا انطاني تركيزه 0.2، لان تراكيزه مثل ما عرفنا شنو؟ صفر بصفر، يعني تفاعل امامي مباشرة راح نروح على حالة اتزان مثل ما اخذنا، راح يصير 0.2 ناقص اكس، هنا اكس باكس. هاي تمثل شنو؟ مرحلة شنو؟ الاتزان الايوني. هذا الاتزان بما انه اتزان اقدر اربطه ويا من؟ ويا كي اي اللي هو ثابت اتزان اللي سميناه ثابت تفكك الحامض الضعيف.
واللي يساوي طبعا نفس الثوابت الاتزان نواتج على متفاعلات، فراح يصير عندك تركيز ال H مضروب بالسي ان السالب على HCN. هسه نعوض كي اي عندي اللي اعطاني اياه قيمته اللي هي 4.9 في 10 أس سالب 10 يساوي تركيز الاتش والسياني مثل ما عرفنا اكس باكس، اذا صار شنو؟ صارت اكس تربيع، اذا صار عندي هنا اكس تربيع على تركيز السي اتش سي ان اللي هو مقداره 0.2 ناقص اكس، والاكس احنا بكل الاحوال قلنا شبيها تهمل، هملناها. من هملناها باوع راح تروح هاي شلون اطلع الاكس تربيع؟ نضرب اصلا في الطرفين، اذا راح يصير عندك اكس تربيع يساوي 0.2 في 4.9 في 10 أس سالب 10. تتذكرون بيش المحاضرة ايش قلنا؟ قلنا من راح نضرب هاي بسطا في الطرفين راح يطلع لي هنا بوينت، يعني عندي رقم عشري وهنا رقم عشري، شو نسوي؟ نصعد المراتب كلها ونصعدها على الأس اللي عندي هنا. من تطلع لي إذا تصعدنا المراتب كلها طلع رقم زوجي نكمل، طلع رقم فردي مثل ما أخذنا مثال علي نرجع مرتبة واحدة، يعني الأس لازم يصير رقم زوجي. فبالتالي عندك مرتبة بمرتبة مرتبتين نصعدها للأس هنا راح يصير 10 أس ناقص 12، إذا زوجي. فبالتالي راح يصير عندك اكس تربيع يساوي 2 في 49 في 10 أس سالب 12. 10 أس سالب شنو؟ 12. إذا هسه صار عندي شنو؟ صار عندي جذر راح أجذر الأكس تربيع صار اكس، أو عفوا قبل ما نضرب فراح يصير 2 في 49 98 في 10 أس سالب 12. هسه بالجذر ايش راح يصير عندك؟ 98 جذرها 9.9 في نص الأس اللي هو 10 أس سالب 12، نصها ايش قد؟ 6 مولاري. 6 مولاري. هسه سويت انا هنا جذرت شنو؟ جذرت هذا الرقم. انا من تطلع لي اكس، الاكس هي شنو؟ الاكس ايش تمثل؟ تمثل تركيز الاتش، تمثل تركيز الاتش. اذا المطلب اللي يريده احسب تركيز الاتش، اذا الاكس هنا ايش تمثل؟ وتمثل او تساوي تركيز الاتش الموجب. هذا هنا الصراحه انتهى التمرين اللي يريده، لكن ضفنا له شنو؟ درجه تعين، نسبه تعين. انا بود نتعرف شنو معناه درجه تعين ونسبه تعين. نجي على درجه التعين. درجه التعين مرات شو يسموها؟ يسموها درجة تفكك. درجة تفكك أو درجة تعين صراحة نفس الشيء، تساوي المتعين على الأصلي. شنو معنات متعين؟ ركز وياي. إيه هاي الإكس؟ هذا أيون، الإتش الموجب أيون، وهذا السيانيد ايضا شنو؟ ايون. ايه هذا؟ الاكس يسمى المتأين. المتأين. اذا الاكس هنا ايش تسمى؟ المتأين. هاي ولا هاي نفس الشيء. ايه هذا سميناه الرقم الابتدائي للحامض، التركيز الحامض الاصلي، التركيز الابتدائي. اذا هذا نسميه شنو؟ اصلي. اذا درجة التأين ايش تساوي؟ المتأين على الأصلي. المتأين اللي هي الإكس على الأصلي اللي هو شنو؟ 0.2. هسه ورا ما حسبنا الإكس اللي هو سمينا الإكس سمينا المتأين. إذا المتأين الإكس صار عندي معلوم،
والاصلي هي من البدايه معلوم. اذا راح نطبق هذا القانون في حساب شنو؟ درجه التأين. اذا راح يصير عندك هنا المتأين اللي قيمته 9.9 في 10 أس سالب 6 على الاصلي اللي هو 0.2. هسه البوينت ويا البوينت راح يطلع لك 99 على 2 يطلع لك 49.5 في 10 أس ناقص 6. إذا هاي هي درجة شنو؟ درجة التأين. إذا درجة التأين شو يساوي؟ المتأين على الأصلي، المتأين طلعناه 9.9 في 10 سالب 6 على الأصلي اللي هو تركيز الابتدائي للحامض، راح يصير بوينت ويا البوينت راح يروح 99 على 2 49.5 في 10 سالب 6. طبعا درجة التأين خالية من الوحدات لأنه مولاري على مولاري يروح بدون وحدات. إذا طلعنا شنو؟ نسبة درجة التأين. هسه شو يريد مني مثلا؟ يريد من عندي شنو؟ نسبة التأين. نسبة التأين نفس قانون درجة التأين لكن مضروب في 100%. إذا نريد نسبة التأين أيضا نقدر نسميها نسبة تفكك. نسبة تفكك أيضا نفس القانون لكن مضروب بالمية. فراح يصير عندك المتأين على الأصلي في 100%. إذا هنا صار عندي نسبة تأين، بالتالي راح يصير نفس القانون لكن مضروب 100%. راح يصير 9.9 في 10 أس سالب 6 على 0.2 اللي هو 9.9 9.9 في 10 سالب 6 على 0.2. هسه نفس ما قلنا في 100% راح يصير عندي البوينت ويا البوينت راح يطلع لك 49.5 في 10 أس سالب راح يطلع لي 10 أس سالب 4. أيضا شنو هاي بالمية. إذا نسبتها 49.5 في 10 سالب 4%. لو تلاحظ هنا هذا حامض ضعيف. نسبة التأين مالته أو درجة التأين مالته نسبة حيل قليلة. لو تلاحظ هنا 49 في 10 سالب 4 يعني تقريبا 49 بال10,000 أو نقدر نقول 5 بالألف. 5 بالألف تقريبا يعني هيك كمية جدا صغيرة تأين بمقدار صغير. يعني معناته انه تركيز الاتش والسي ان لو تلاحظه هنا ايش قد مقداره، يعني نقدر نقول 1 في 10 سالب 6 يعني 1 بالمليون تقريبا او 1 بالمئة ألف تقريبا. زين، فبالتالي تركيز الاتش هنا صغير جدا. ليش؟ لانه حامض ضعيف. شنو معناته حامض ضعيف؟ يعني جزء صغير جدا من عنده يتأين الى اتش وسي ان. اذا هذا نظام الاكسات للحامض الضعيف، وراح ناخذ ان شاء الله قاعده ضعيفه نفس الشغل بالضبط، لكن فارق واحد. هنا راح كي اي بالحامض الضعيف، كي بي شنو بالقاعده الضعيفه. ايضا نواتج على متفاعلات، لكن بالحامض يصير اتش، بالقاعده شيء اكيد يصير او اتش. درجه التأيين نفس القانون، نسبه التأيين نفس القانون، وهكذا. اذا هسه راح ناخذ القاعده الضعيفه ونشوف نفس الشغل. راح نقسم الموضوع الى حوامض قويه وقواعد قويه، وحوامض ضعيفه وقواعد ضعيفه. ركز وياي على مود ما تيه. الحوامض الضعيفه، الحوامض القويه والقواعد القويه تأين تام، اثنيناتهم نفس الشغل. يعني راح نخلي خانه للقويات شغلهم نفس الشيء، لكن بين الحامض والقاعده هنا اتش وهنا او اتش. الحوامض الضعيفه والقواعد الضعيفه ايضا نفس الخانه نفس الشغل بالضبط، لكن ايضا الفارق شنو؟ راح يصير عندك الكي اي والكي بي كرموز، والاتش والشنو والاو اتش. هذا كان فارق، لكن كشغل نفسه بالضبط. هذا كمثال على الحامض الضعيف. هسه ان شاء الله حنطب القواعد الضعيفه. القواعد الضعيفه اللي بمنهجي اللي كتبناها الصراحه، اللي هي عندك مثل امين، عندك الامونيا، عندك الانيلين، ذني شبيهن، ذني قواعد ضعيفه.
القواعد الضعيفة هسه مثل ما راح تلاحظ اكتب صيغتها ما بيها شنو؟ ما بيها OH، ما بيها OH. احنا عايز سميناها قاعدة؟ قلنا نسميها قاعدة على مود تحرر لي OH. فبالتالي ذن القواعد مثلا الامونيا الضعيفة، القواعد الضعيفة اللي اخذناها اخذنا صيغتها، هسه راح نتعلم شلون نتعامل وياها. ذن القواعد الثلاثة اللي بمنهجي اللي الطالب لازم يحفظها، اللي هي امونيا مثل امين والانالين، وكتبنا اسمها وصيغة في المحاضرات السابقة. هاي سميتها قواعد، ركز وياي، سميناها قواعد. باو عليها يعني شوف تركز عليها تقول ما بيها اوج، عايز سميتها قاعدة. لو نلاحظ هنا انه هاي المواد بعد ما ذابت بالماء، احنا نتكلم عن شنو؟ نتكلم عن مواد شنو ذابت بالماء، يعني نتكلم عن محاليل الكتروليتية. وقلنا محاليل الكتروليتية شنو معناتها؟ يعني المادة جبتها وذوبتها بالماء. لكن هاي كصيغة هيجي صراحة هاي بعدها ما ذائبة بالماء، لكن من اذوبها بالماء شو يصير بيها؟ شلون يصير التفاعل؟ فمثلا ناخذ الامونيا اللي هي NH3. الامونيا الصراحة هي غاز لها القابلية على شنو؟ قابلية كبيرة على الذوبان بالماء، فمن راح تذوب بالماء اذا راح تتفاعل ويا الماء. من تتفاعل ويا الماء راح شنو يصير؟ يصير عندك NH4 موجب زائد NOH سالب. هاي شلون صارت؟ كمعلومة الماء عبارة عن H موجب و OH سالب. الاتش الموجب حسب ما نعرف ان الاتش العدد الذري مالته واحد. زين، العدد الذري مالته واحد بمعنى 1s1، يعني الترتيب الاوربيتالي بالكترون واحد. من يفقده ويتحول الى ايون موجب راح يصير 1s0، بمعنى راح يمتلك اوربيتال فارغ. اذا الاتش الموجب يمتلك شنو؟ اوربيتال فارغ. هذا وين؟ بالاتش الموجب اللي هو هذا. اذا هذا الاتش الموجب شو يمتلك؟ اوربيتال فارغ. الامونيا الها زوج الكتروني حر، هاي زوج الكتروني حر. فبالتالي هذا زوج الكتروني وهاي الاوربيتال راح يكون آصلة تناسقية. اذا الاتش الموجب راح ياخذ هذا او يرتبط ويا الزوج الالكتروني مال الامونيا. باو هنا عندك NH3 جتها اتش موجب صارت NH4. NH4 الشحنه مال الاتش موجبه ظلت شنو؟ ظلت على الاتش واتحد الاتش ويا الامونيا. اذا كله صار NH4 شنو؟ موجب، اللي يسمى ايون الامونيوم. ايون الامونيوم. لو تلاحظ هسه انه هنا شنو اللي صار؟ الماء عباره عن اتش موجب و OH سالب. الماء فقد الاتش وراح اخذت الامونيا. اذا الاتش صار هنا صار NH4. الماء ايش بقى من عنده؟ بقى من عنده الOH، فتحررت الOH. بالتالي هاي الماده الامونيا عند تفاعلها بالماء تحرر شنو؟ ايون الهيدروكسيد. بالتالي سلوكه شنو؟ قاعدي. اذا قاعده هي، لكن قاعده شنو؟ انعكاسيه، يعني قاعده شنو صارت؟ قاعده ضعيفه. اذا من اريد اكتب القواعد الضعيفه اللي هي امونيا مثل امين انالين، لازم كمعادله نكتب الماء حتى شنو؟ حتى تظهر الOH. اذا لازم اكتب كمثل امين او الانالين او الامونيا. ناخذ مثلا عندك المثل امين نفس الفقره، عندك CH3 NH2 زائد الماء. شلون راح يصير؟ راح يصير عندك الماء قلنا BH و OH، هذا الاتش موجب هذا OH سالب. هنا عندك الامونيا مجموعه الامين، الاتش راح ترتبط ويا مجموعه الامين. شوف ايش راح يصير؟ CH3NH3 موجب. مثل امين باثنين هيدروجين متصل بالN، من جدته هاي الاتش صارت NH3 موجب زائدا اكيد OH
سالب. نفس الحالة شنو للأنانين؟ الأنانين صيغته C6H5NH2. مرات بالكتاب الصراحة هاي الاتش حاطها ويا الاتش هاي، فبالتالي مرات يكتبها هيجي. هنا عندك 5 اتش و2 راح يصير عندك 7 N1 زين. فإذا كتبها هيك أو كتبها هيك، لكن هاي صيغة بنائية وهي صيغة جزيئية، فيفضل أن تكتبها بالصيغة البنائية على مود تفهم شو يصير، يعني على مود تبين مجموعة الأمين. فبالتالي راح نفاعلها أيضا ويا الماء نفس الفقرة. الاتش راح يجي هنا ايش راح يصير؟ يصير عندك C6H5NH3 موجب زائدا OH سالب. اذا ذني المواد ليش؟ صراحة ذني تسمى مشتقات الامونيا. مشتقات الامونيا كلها المركب العصبي اللي هي الامونيا ذني تبقى مشتقاتها على كل. فذني المركبات كلها تعتبر قواعد ضعيفة، قواعد ضعيفة، كلها انعكاسية، كلها تتفاعل مع الماء، كلها شو تتحرر OH. ذني كقواعد، طبعا اكو قواعد ضعيفة لكن ما ذكرها بالكتاب، احنا اللي ذاكرها بالكتاب ذني ال3، فلازم تحفظها على كل. القواعد الضعيفة شنو سلوكها او شلون نتعامل وياها؟ نفس بالضبط الحامض الضعيف، نظام اكسات، نظام اكسات، لكن الفارق مثل ما قلنا قبل شويه الثابت بالثابت اتزان او ثابت تفكك الحامض راح نسميه Ka، ثابت تفكك القاعده الضعيفه راح نسميها Kb. يعني معناتها قاعده، وهناك بالحامض الاكس راح يمثل الاتش، بالقاعده ايش راح يمثل الاو اتش. لو نلاحظ وناخذ لنا مثال ورا ما افتهمنا المعادلات وشلون تتأين، اذا راح نعيد موضوع شنو هو؟ موضوع الاكسات نفسه بالضبط. اذا مثلا هنا يقول مثلا التركيز الابتدائي للامونيا مثلا 0.2 مولاري. الماء هنا الصراحه ما لي علاقه به، اشيله من بالي، بس اخليه فائده الماء بالمعادله لانه يعتبر مذيب، والمذيب لا يدخل بالحسابات. فبالتالي اذا الماء اكتبه كمعادله على مود يظهر لي الاو اتش، لا اكثر ولا اقل، ما يدخل بكل حساباته. شنو السبب الصراحه؟ لانه الماء تركيزه جدا عالي اللي يساوي مقداره 55.55، بالتالي تم اعتبار الماء تركيزه ثابت فيهمل من شنو؟ جميع الحسابات. فهاي النقطه ما لك علاقه بيها، انت اللي يفيدك انه الماء ما وصل له، بس اكتب شنو؟ اكتبه بالمعادله شنو السبب عمود يظهر لي الاو اتش. هسه خلصنا من الماء ما له علاقه به. اذا هنا أنا صفر، هنا أنا صفر. نفس الفقره راح يصير نظام اكسات، اذا راح يصير 0.2 ناقص اكس، هنا أنا اكس، هنا أنا شنو؟ اكس. الثابت راح نسميه ثابت، هاي حاله اتزان زين، من حاله الاتزان يعني ايش تمتلك؟ ثابت اتزان، سمينا راح نسميه كي بي. بالتالي راح شو يصير؟ ثابت كي بي هو شنو؟ ثابت تفكك القاعده الضعيفه. كي ايش اسمه؟ ثابت تفكك الحامض الضعيف. اذا كي بي مال قاعده، فايضا يصير نواتج على متفاعلات، فراح يصير عندك NH4 موجب مضروب بالاو اتش السالب على NH3 شنو اللي هي تعتبر المتفاعلات. فكي بي نواتج على المتفاعلات، كلها مرفوع له اسم مثل عدد مولات، لكن قلنا مولاتنا بالضعيفه كلها واحد. اذا هنا واحد، هنا واحد، هنا واحد، فهذا ثابت اتزان مال شنو؟ مال القاعده الضعيفه. فمثلا ايضا نفس الفقره ايش راح ينطيني؟ راح ينطيني الكي بي، مثلا انطاني الكي بي للامونيا 1.8 في 10 والسالب 5، هذا فرضا انطاني الكي بي مالتها يساوي تركيز الامونيوم والاو اتش اكس باكس، اذا صار عندي اكس تربيع، هاي قيمتها 0.2 ناقص شنو؟ اكس. ونفس الفقره ايضا ايش بيها الاكس؟ هاي ايش بيها؟ تهمل. شنو السبب؟ لانه قيمتها صغيره ولتحاشي الدستور، اذا الاكس راح تهمل. اذا صفالي 1.8 في 10 سالب 5 يساوي لنا اكس تربيع على 0.2. هسه وسطهم الطرفين راح يصير عندك اكس تربيع يساوي لنا
0.2 في 1.8 في 10 أس سالب 5. هذا شو نسوي؟ مثل ما تعلمنا نصعد المراتب كلها للأس. اطلع رقم زوجي انا اكمل الحل مثل ما اخذنا قبل شويه للحامل الضعيف نفس الشيء. اذا صعدتهم كلهم وطلع رقم فردي ترجع مرتبه واحده بس. اذا هنا عندك مرتبه مرتبتين يعني 10 سالب 2 راح نصعدها للخمسه راح يصير عندك 10 سالب 7 فردي. اذا راح نصعد مرتبه ونبقي مرتبه. اذا راح نصعد هاي او هاي نفس الشيء راح يصير عندك 0.2 في 18 في 10 أس سالب 6. هسه 2 في 0.18 راح يطلع لك 3.6 في 10 أس سالب شنو؟ سالب 6. هاي اكس تربيع هاي اكس تربيع. هسه لازم اجذر. خلنا شوي نحكي على الجذر الصراحه. الجذر بمنهجنا لو جذر تربيعي لو تكعيبي. التكعيبي الصراحه دائما ينطيني اياه ما عدا الاساسيات. مثلا جذر 8 تكعيبي خما ينطيني اياه يقول لي 2 مترهم او 27. لكن الجذر التكعيبي على الغالب لكل الارقام بالوزاري على الغالب ينطيني اياه. نرجع على الجذر التربيعي. يعني التكعيبي يقول ينطيني اياه بالوزاري. يبقى لك التربيعي شلون اتعامل وياه؟ عندي 3 شغلات. لو هو ينطيني اياه بالوزاري مرات ينطي مرات ما ينطي. لو انا حافظه لو استخدم قانون التقريب. خلينا نجي على واحده. انطاني اياه بالوزاري خير عن خير. هاي خلصنا من عنده. الحافظه هنا من هي اللي لازم حافظها؟ صراحه عندي الجذور تتكرر بالفصل الثالث اللي هو اول جذر. قبل ما نكمل السؤال خلينا نرجع له بعد شويه. الجذر التربيعي للاثنين والجذر التربيعي للثلاثه والجذر التربيعي ل1.8. صراحه عندنا جذور مرات تتكرر فبالتالي احفظها ما خسران شيء. جذر التربيعي للاثنين هي 1.4. الجذر التكعيبي جذر التربيعي للثلاثه 1.7. جذر التربيعي ل 1.8 جذرها 1.34. فاذا اني احفظها لان تتكرر بالفصل الثالث. لكن اذا ما حافظها راح نروح على قانون يسمى قانون التقريب. صار قانون التقريب هو قانون يطلع لي الجذر لكن مو بشكل مضبوط. فما عندي وسيله ثالثه. انا عندي الوسيله الاولى انطاني اياها بالوزاري انطاني اياها خير عن خير. الوسيله الثانيه اللي انا حافظها. الوسيله الثالثه اذا جاني رقم انا ما حافظه شو اسوي؟ نروح على قانون الاقرب. راح اكتب قانون الاقرب. راح اخذ هذا الرقم عمود اجذره. يقول الرقم الاصلي اللي انا اريد اجذره زائد اقرب رقم له جذر وانا حافظه طبعا على 2 في الجذر التربيعي للرقم اللي اختاريته. هسه الرقم الاصلي اللي اجذره هي 3.6 زائد اقرب رقم له جذر. يعني انا حافظه جذر يعني مثلا اريد اجذر 25 مثلا اجذر 26. اقرب رقم له جذر منه 25 فانا حافظه القريب من الرقم اللي اريد اجذره. فهنا الرقم لازم شنو؟ رقم يجذر يعني حافظ الجذر مالته. فالرقم الاصلي زائد اقرب رقم له جذر على قسمه يعني 2 في اقرب رقم له جذر اللي انا اختاريته لنفسي. خلينا نطبق هذا الرقم شلون اجذره. الرقم الاصلي 3.6 زين زائد 3.6. شلون اعرف انه اقرب رقم؟ طلاب مرات شيء يوخرون البوينت عباله شنو 36 خطا. هنا أنا من اريد اجذره 3.6
3.6 وين؟ من اواخر البوينت وين؟ يعني اذا صار هنا 3.6 واخرت البوينت راح يصير 36. يعني هنا مو رقم قريب، هنا رقم حيل بعيد. الرقم القريب فارق رقم او رقمين او ثلاثه بالزايد. فبالتالي هنا شلون اعرف الرقم مالته القريب؟ اوخر البوينت، عوف البوينت، الرقم اللي يصير رقم ايش قد؟ 3. اذا اقرب رقم له جذر للثلاثه هي 4. فهنا من اريد اشوف البوينت اللي اشوف الرقم القريب له، اوخر شنو؟ اوخر البوينت بدون يعني اوخر الرقم العشري بالضبط يعني، ويبقى لك شنو؟ بس الثلاثه. بس الثلاثه اقرب رقم له جذر للثلاثه هو شنو؟ هو اكيد الاربعه. فبالتالي عرفت انه اقرب رقم له ايش قد؟ اللي هو 4 على الاثنين مال القانون في الرقم اللي اختاريته اللي هو شنو؟ اقرب رقم اللي هو شنو؟ 4 تحت الجذر. اذا باور 3.6 زائد 4 راح يطلع لك 7.6 على جذر الأربعة 2. 2 في 2 4. إذا هنا 4 راح تقسم 7.6 على 4 يطلع لك الناتج مالته 1.9. إذا جذر 3.6 جذرها ايش قد؟ 1.9. صراحة هذا القانون مرات ما يجيب لي بالمضبوط، ولهذا سميناه قانون التقريب. قانون التقريب. فأنا عندي 3 أساليب، أما ينطيني إياها بالوزاري أو أنا حافظها، أو الوسيلة الثالثة والأخيرة هي شنو؟ اللي استخدم قانون الأقرب. هذا الرقم الأقرب شلون أعرفه؟ إذا بي مراتب يعني عشرية، أوخر الرقم العشري وأتعامل وياه. مثلا مثل ما أخذنا طلع ليش قد؟ 1.9. إذا نرجع للسؤال، وأيضا راح ناخذ إن شاء الله مثال عليه. أكو نقطة لازم نعرفها. إذا هسه مثل ما تعلمنا جذر 3.6، إذا راح أجذر بالجذر هاي عرفناها 1.9 في 10 أس سالب 3 شنو؟ مولارية. زين الاكس هنا شو يمثل؟ بالحامل الضعيف اكيد اتش، لكن بالقاعده الضعيفه هنا الاكس ايش راح يمثل؟ يمثل تركيز الاو اتش. اذا هنا ايش راح نقول؟ ويساوي تركيز الاو اتش، ويساوي تركيز الاو اتش السالب. إذا مثلا راد من عندي درجة تعيين، قلت لكم الموضوع هو نفس بالضبط شنو؟ الحامض الضعيف. إذا راد من عندي درجة التعيين أيضا شو يسمى؟ المتعين، نفس القانون، أو المتفكك على الأصلي. المتعين اللي قيمته 1.9 في 10 أس سالب 3 على الأصلي اللي هو 0.2. هنا البوينت ويا البوينت يروح عندك 19 على 2 9.5 راح يساوي 9.5 في 10 أس سالب 3. هنا طلعت لي درجة التعيين. وإذا راد نسبة التعيين راح نقول المتعين على الأصيل. طبعا مثل ما قلنا هذا سميناه، أو لا تنسى هذا سمينا الإكس سميناه المتعين، وهذا سميناه الأصلي. فمن نريد نحسب درجة التعيين المتعين يعني قيمة شنو؟ قيمة الإكس، والأصلي اللي هو التركيز الابتدائي قسمنا طلعت لي درجة التعيين. إذا أراد نسبة راح نقول المتعين على أصلي في 100%. هذا شنو؟ هذا طريقة حساب الحامض الضعيف والقاعدة الضعيفة، نفس الشغل بالتمام. زين، لو تلاحظ هنا الفكرة بالبداية انطاني الكي بي او الكي اي، وراد من عندي الاكس. ان شاء الله بالمحاضرة الجاية راح نغير الفكرة، ننطي الاكس ويريد من عندي مثلا الكي اي او يريد التركيز الاصلي الى اخره. فراح نغير شيء لكن يبقى نفس الاساس، لكن افكاره بس المجهول يصير معلوم والمعلوم يصير مجهول، يعني نغير موقع المجهول. ونسى ان شاء الله ناخذه بالمحاضرة الجاية.
اريد ارجع وين؟ على قانون التقريب شويه. ناخذ لنا مثال برقم عشري شلون اجذره. انا والدرس الجاي ان شاء الله المحاضره الجاي ناخذ تفاصيل الاسئله او شلون نغير افكارها مثلا على هذا الموضوع. طبعا بس ناخذ لنا مثال على مود رقم اريد اجذره. مثلا عندي جذر تربيعي ل مثلا 26 0.26. انا حافظ شنو؟ ال 25 جذر 5. شلون استخدم قانون بهذا الرقم؟ قانون التقريب بهذا الرقم. مثلا ارجعها الى اصلها. شلون اقراها؟ هاي اقراها 26%. هاي شلون اقراها؟ 26%. معناته انه 26 على 100. 26 على 100. اوكي. ال100 انا شنو؟ اعرف جذرها. اذا جذر ال100 خلاص قبل 10 خليه على صفحه. هسه ايش عندي؟ عندي 26. ال 26 وين اروح؟ على قانون الاقرب. الرقم الاصلي مثل ما قلنا 26 زائد اقرب رقم له جذر اللي هو من هو؟ ال 25 على الاثنين في تحت الجذر للرقم اللي اختاريته اللي هو ايش قد؟ 25. اذا هنا ايش راح يصير؟ راح يصير عندك 25 زائد 26 راح يطلع لي 51 على، ركز وياي، على 2. هاي جذر ال 25 5 في 2 10. راح يصير عندك شنو؟ 51 على 5 راح يطلع لي 5.1. انا جذرت بس البسط، المقام جذرته قبل 100 جذرها 10. خلصنا. بقى لي 26. استخدمت قانون الاقرب، هذا الرقم الاصلي زائد اقرب رقم له جذر على 2 في اقرب رقم اللي اختاريته. راح يصير عندك 26 زائد 25 51. هنا هذا جذر 25 5 في 2 10. 51 على 10 5.1. اذا هذا جذر شنو؟ جذر البسط. اذا جذر ال 26 ايش قد جذرها؟ 5.1. اذا اخلي هنا 5.1. نجي نقسم 5.1 على 10 يطلع لي 0.51. اذا جذر ال 26% 51%. اذا جذر ال 26 51%. ناخذ مثال اخر. مثلا عندي جذر 0.5. اريد اجذر الجذر التربيعي ل 0.5. 0.5 لازم تعرف فد نقطة. الجذر التربيعي إذا بمراتب، يعني الرقم اللي أجذره بمراتب، لازم تصير المراتب رقم زوجي. لازم شو يصير؟ رقم زوجي عمود أتعامل وياه. هذا البوينت أو هذا الرقم العشري بمرتبة واحدة. عندي أسوي رقم زوجي شلون؟ يعني عدد مراتب رقم زوجي راح أخليه له 0. راح شنو؟ أخليه له 0. ما يأثر نفس الشيء، لأنه 5 بالعشرة أو 50% أو كل ما تزود الصفارة فبالتالي يبقى الرقم نفسه، فما غير شيء. فأريد أجذر هذا الرقم. إذا الرجعة على هسه شلون أقراها؟ رجعة إلى أصلها. أقراها 50%. معناته 50 على 100. فلازم من عندي رقم بمرتبة واحدة أريد أجذر الجذر التربيعي أخلي له 0 على مود يصير شنو؟ على مود يصير مرتبتين. فمن صار 50% رجعته إلى أصله صار 50 على 100 مثل ما تعلمنا قبل شوي. باو. إذا جذر ال100 10. هسه شو بقى لي؟ جذر ال50. إذا جذر 50. وأنا راح أروح على قانون الأقرب. ركزوا وياي. قانون الأقرب اللي هو الرقم الأصلي 50. أريد أجذر ال50 زائد أقرب رقم له جذر من هو؟ 49 جذرها 7. إذا راح يصير عندك هنا
49. الرقم الأصلي، خلينا نكتب لك القانون عمودتين. الرقم الأصلي زائد أقرب رقم له جذر على 2 في أقرب رقم اللي اختاريته. إذن الرقم الأصلي 50، هاي 50 زائد أقرب رقم له جذر اللي هو شنو 49 على 2 في شنو أقرب رقم له جذر اللي اختاريته ايش قد 49 تحت الجذر. إذن راح يصير عندك 50 زائد راح يصير عندك 99 على جذر 49 7 في 2 14. عندك راح يصير 99 على 14 راح تطلع لي 7. طبعا 7% و7% راح نطفرها، هنا راح يطلع لك شنو 7. اذا 99 على 14 راح يطلع لي شنو 7. اذا بابا نرجع لهذا الرقم. اذا جذر ال 50 7 على 10 اللي احنا جذرناها ايش راح يطلع لي 0.7. اذا هنا جذر ال 0.5 جذرها ايش قد؟ جذرها 0.7. اذا عندك رقم بي اريد اجبر بي بوينتات والارقام فرديه لازم نخلي صفر وبعدين نرجعها الى اصلها، يعني نفس البسط عن المقام على قد المراتب. كم مرتبه هنا صارت 2 يعني على 100. جذرنا ال 100 صارت 10، جذرنا ال 50 قانون الاقرب، بعدين قسمنا الرقم اللي طلعته على 10 طلع لي 0.7. اذا ان شاء الله هاي كجذور التربيعيه والتكعيبيه اتفقنا انه ينطيني اياها بالوزاره. على كل فعرفنا شلون نتعامل ويا الحامض القوي والقاعده القويه والحامض الضعيف والقاعده الضعيفه. ان شاء الله المحاضره الجايه ناخذ افكار اللي تخص الحامض الضعيف